عطاو لي 40. ايه، والبيع ب 45. فحل بصح ماشي عيان. 40 مليون. شحال فيه وشنو الصفة تاعو؟ رباع. ها ما شريتوش، فحل ماشي عيان. ما كانش صحيح اخويا، انا كاع ربايه وكذابه. الناس يدخلوا في الربال مالهم. العاد يقول لك الخروف اللي خصو عليه 6 ملايين 7 ملايين، والله ما استقام حتى 3 ملايين. اسمع لي اخت الشارع، اسمع لي قالوا جافات يا ودي، اخطوكم بالكذب، اسمع اخطوكم بالكذب. ما شتاش اسمع، هذا نهدر، اسمع، هذو ناس خطافه يحبوا يديروا في جيوبهم. 95 هذا عطاو لي 95، هذا كان يسوى 11، طالبين 11. السوق اليوم طايح، مخلي مليون 1500 اليوم على الاسواق اللي فات. كاين الناس راهي تشري ولا واش تشوف؟ مع نسبه قليله، الشاري ناقص. ما نبيعوش فرادي، حنا لازم حنا نتعاملوا مع الكورتي. بصح يزيد راه يضاعف السعر. ما يضاعف ما والو، هو ثاني راه يخدم بالنسبة وراه يخدم. قناعة ما كانش، البيع كاين. هذا راه في 81، هذا راه في 81. وكان يقبض 9 نبيعو، كان على ربي كان يقبض 9 نبيعو. الحاج ما شراك تشوف الاسعار؟ est-ce que راهي مرتفعة عادي؟ اسواق تطلع، اسواق تهبط. كيما اليوم راه هابط السوق، كيما الاسواق اللي فاتوا شوية طالع.